اصدقائي، في هذا الفيديو غتسمعوا كلام من القلب وكنتمنى انه يوصل للقلب ديالكم. السلام عليكم اصدقائي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. الفيديو اليوم اعتقد انه فيديو زوين وفيديو غيكون من القلب وان شاء الله يكون فيديو مطول. هو اجابه على واحد السؤال: امتى نعرف باللي خاصني ندير اتولي وامتى نعرف باللي الا درت الورشة ديالي احسن من انني ندير sous-traitance؟ دابا انا غادي نجاوبكم وفق التجربة الخاصة ديالي، و المهم ماشي انا غنحاول نوجهكم، ولكن غادي نقول لكم غير انا شنو كنت عشت، وحاولوا نتوما ديروا l'interprétation، الاسقاط عليكم نتوما. donc انا من واحد الشخص اللي كان في الاول كيدير la sous-traitance، من بعد درت الورشة ديالي، من بعد سديت الورشة ديالي وبديت عاوتاني sous-traitance. الورشة اول حاجة اللي بغيتي ديرها خاصك تعرف شنو كيتسناك فيها، حيت راه ماشي غير جيب ماكينات وعطي الناس يخيطوا وصافي. لا، اول حاجة خص يكون عندك بعدا espace، ياك؟ espace فين تحط les machines ديالك. نفترض انه انت عندك الفلوس وهذا، راه خاصك les machines، خاصك piqueuse على الاقل، خاصك ثلاثة على الاقل، خاصك السورجي، ياك؟ خاصك الخيوط، خاصك بزاف ديال الحوايج، خاصك بغيتي دير غير شي موديل وما عندكش كيفاش دير هكا les boutons، خاصك la machine ديالها، خاصك la machine اللي كت pose bouton. المهم خاصك بزاف ديال les machines، خاصك بلاصة فين تحط الثوب ديالك من غير البلاصة ديال الخدمه، لانه ان شاء الله فاش تكسر الخدمة ديالكم يولي عندكم بزاف ديال الرولويات، بزاف ديال الحوايج. خاصك تعرف انه الا ما كنتيش انت كتعرف تخيط، خاص يكون عندك un chef d'atelier اللي يعرف يخيط، ضروري هادي. انا ما كنعرفش نخيط، تعلمت نفصل، ولكن الخياطة عمرني ما دخلت ليا راسي اصلا. بحال تقولوا انا ما بغيتش نتعلمها، ماشي جاتني صعيبة هذه. باش ما نخلعكمش، راه اي واحد ممكن انه يتعلم الخياطه، ولكن انا ماشي هي la passion ديالي. علاش مثلا تعلمت الفصاله ولكن ما تعلمتش الخياطه؟ المهم خاص يكون، حيت بعض المرات يقدر شي opération ما يفهموش ليها الناس، ما يعرفوش كيفاش يمونطيو. خاص شي واحد اللي يكون كيعرف كيفاش يمونطي، يعرف لا خرجت لي défaut في واحد البياسه كيفاش نصلحو، يعرف مثلا هادي خاصها هاد الغرزه، هادي خاصها هاد البرا، فهمتوني؟ خاصكم تعرفوا عاوتاني ان les machines كيطيحوا لكم en panne، خاص يكون عندكم mécanicien اللي يكون قريب ليكم، ما يكونش بعيد. خاص البلاصة تكونوا فيها نتوما يكونوا فيها ناس اكفاء ولا اكفاء هي هذيك في ال domaine ديال ال textile. وهذا هو مشكل كان وقع لي انا بزاف، كنت كنجيب بنات كنستثمر فيهم، كنجيب اللي يعلمهم، كنستثمر فيهم بعدا غير الوقت والجهد، لانهم كيديروا بزاف ديال الاغلاط وداك الشيء، وفي الاخر كيتزوجوا كيمشيو. donc à chaque fois كتكون مجبر انك تجيب ناس اخرين يعاودوا ثاني يتعلموا باش عاوتاني يمشيو، فهمتوني؟ خاصكم تعرفوا انه كي غيكونوا des conflits ما بين الناس، خاصك تكون نتايا بحال les ressources humaines عاوتاني وسط l'atelier، كيفاش تجيري les conflits، ان داك فريق خاص كي يكون معاك كل نهار، خاص يكون كيحضي شنو هذا دار، شنو هذا دار، شنو هذا دار. خاصكم تعرفوا عاوتاني، عاودت لكم بزاف شنو خاصكم تعرفوا، ولكن vraiment راه الاشياء ماشي بحال اللي كتظهر لينا. في خاصكم تعرفوا مثلا كيفاش تخلصوهم، واش تخلصوهم من القطعه، تخلصوهم من الساعه، تخلصوهم الشهر. في l'atelier راه ماشي هاد الناس واش يخدموا معكم نهار كامل ولا يخدموا معكم بدوام جزئي. الا كانوا عندكم بزاف ديال les ateliers تما راه يقدروا يمشي واحد زادهم غير درهم في الساعة راه يمشي. وخاصكم تعرف كيفاش تكون vraiment قائد، كيفاش تجيب داك الناس، تجبدهم ليك، كيكونوا كيبغيوك، كيكونوا كيحترموك au même temps. L'atelier راه ممكن انه واحد الوقت تخدم، واحد الوقت تحبس، واحد الوقت تخدم، واحد الوقت تحبس، زعما الا كنتي كدير sous-traitance. ولكن الا كانت الورشة ديالك، راه الناس اللي خدامين معاك ما يمكنش انهم يجلسوا يخدموا معاك سيمانه والسيمانه الجاية ما خدامينش، ما يمكنش، خاصهم يكونوا خدامين دائما. donc راه ديما خاص تكون عندك la production، ما تكونش كتوقف. الا كانت كتوقف فخاص يكون هذه القضية باتفاق مع هاد الناس. شنقول لكم، vraiment كاين بزاف ديال التحديات. كيف ما كل حاجة عندها ايجابيات وسلبيات، حتى الورشة ديالك عندها ايجابيات وسلبيات ديالك، ايجابيات وسلبيات ديالها. الايجابيات ديالها هي bien sûr غتكون indépendant، غتكون مستقل، ما غاديش في l'atelier في sous-traitance كتكون كتسنى حتى تخوالك بلاصة في la chaîne عادة فاش يدخلك صاحب الورشه. اما فاش تكون عندك l'atelier ديالك الخاصة فما غاديش تفكر كاع، اي موديل بغيتي، وقت ما بغيتي échantillon، وقت ما بغيتي تسرح شي موديل، وقت ما بغيتي تحبس شي موديل، انت راك حر ومستقل ان داكشي ديالك. ولكن بالمقابل كاين بزاف ديال الحوايج اخرين اللي ما كيردوش ليهم الناس البال. كيف ما قلت لكم، خاصكم ضروري تكون كتفهم في الحرفه، ضروري ضروري. شي في ال textile في الورشة ديالك خاصك تكون كتعرف في الماكينات، تكون كتعرف في المونتاج، بعدا على الاقل واحد le minimum. الا ما كنتيش كتعرف ف غدير بك بزاف. وهذا ما كان. كنتمنى انكم تحاولوا ديروا اسقاط على راسكم، الحالة ديالكم، وتشوفوا الا كنتو حريفيه متمكنين في البلاصة اللي نتوما فيها. كاينين الناس اللي زعما اكفاء ودغيا تقدروا تلقاوهم، دغيا تقدروا تبدلوهم. خاصكم تكون عندكم واحد la liste. شي نهار مثلا شي واحد عاد قالت لي راسو ما يبقاش يجي، شي سيده جا عندها ولدات، عندها congé de maternité، خاص يكون عندكم واحد la liste ديال الناس اللي تعيطوا عليهم باش الخدمة ديالكم ما توقفش. فهمتوني ولا لا؟ حيت هذا راه مشروع، راه ماشي خدمة ديال نهار، يومين، 3 ايام، لا، هذه راه خدمة ديال تبارك الله ما شاء الله سنوات ان شاء الله باذن الله. هذا ما كان. كنتمنى انكم عجبتكم الحلقة وتكونوا استفدتوا منها. نتلاقاو في حلقة جديده.